السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم الدكتور مريم من قناة سول طبيبة مع مريم. ما جعلني أقوم بهذا الفيديو وهو ما وقع مؤخرا في المستشفى. فعند زياراتي الروتينية والفحص الروتيني الذي نقوم به لحديثي الولادة للبحث هل هناك مشاكل لحديث الولادة، هل يوجد مشاكل مثلا في التنفس، هل يعاني مثلا من وجود صفراء في ثاني يوم أو ثالث يوم بعد الولادة. الصفراء نقصد بها بوسفير بالمغربي أو لاجونيس بالفرنسية. هل هناك مشاكل أخرى؟ هل هناك تشوهات في الرضيع؟ فعند وصولي لسيدة اكتشفت بأن طفلها قاموا بوضع شاش أو بوضع قطن خلف ظهره. فأردت اكتشاف ماذا يوجد خلف ظهر الرضيع، فإذا بي أكتشف بأن لديه كتلة خلف الظهر. هنا أول شيء قمت بسؤاله للأم: هل كنت تتناولين حمض الفوليك؟ فأجابتني بلا. لماذا سألتها عن حمض الفوليك؟ لأنه السبب الرئيسي لظهور مثل هذه التشوهات، وبالخصوص تشوهات الجهاز العصبي عند الرضيع أو عند الجنين. فسألتها مرة تالية: هل قال لك الطبيب بأن لديك هذا المشكل أثناء الحمل؟ فطبيعي، فالكتلة ما شاء الله كانت كبيرة بعض الشيء. فقالت لي بأن الطبيب لم يخبرها بأي شيء ولم يطلعها على أن الجنين يعاني من مشكلة في الجهاز العصبي. فهنا هذه الحالة قمت فورا باستدعاء طبيب جراحة الأطفال لكي يقوم بتحديد موعد للقيام بعملية لهذا الطفل. هل تعلمون؟ فحمض الفوليك يحمي الأطفال من التشوهات، وبالخصوص تشوهات الجهاز العصبي. فلا أعرف من أين أتيتم بفكرة أن حمض الفوليك هو السبب في تشوهات الجنين. أولا، ما هو حمض الفوليك؟ حمض الفوليك هو عبارة عن فيتامين بي، وهو يلعب دور مهم جدا في إنتاج خلايا الدم الحمراء ونمو المخ والحبل الشوكي للجنين. لذلك فهو يحمي الجنين من العيوب الخلقية المرتبطة بالجهاز العصبي. متى تبدأ الحامل بتناوله؟ النسبة الأكبر من العيوب الخلقية تحدث خلال الأسابيع الأربعة الأولى من الحمل. لذا فمن المهم جدا تناول حمض الفوليك في بداية الحمل، وهو الوقت الذي ينمو فيه مخ الجنين وحبله الشوكي. لذا إذا اتخذت قرار الحمل فأنصحك بتناول حمض الفوليك على الفور قبل حدوث الحمل. فقد أوضحت الدراسات أن المرأة التي تحافظ على تناول حمض الفوليك يوميا قبل الحمل بعام تنجب نفسها أو تجنب نفسها التعرض للولادة المبكرة بنسبة 50% أو أكثر. وكذلك يوصي بعض الأطباء بأخذ حمض الفوليك يوميا لمدة شهر قبل الحمل، والاستمرار في تناوله حتى نهاية الثلث الأول من الحمل. والبعض الآخر من الأطباء يوصي جميع النساء في سن الإنجاب بتناول حمض الفوليك يوميا بشكل دائم. فهذا بخصوص متى يمكنك أخذه. بالنسبة للنساء اللواتي سيسألنني عن الجرعة الزائدة من حمض الفوليك، في بعض الحالات يصف طبيب جرعة زائدة من حمض الفوليك يوميا. من هذه الحالات مثلا وجود تاريخ مرضي لعائلتك في العيوب الخلقية وخاصة بالجهاز العصبي، أو تناول أدوية مضادة للصرع، أو الحمل في توأم. فلا يمكنني المرور دون الحديث عن فوائد حمض الفوليك. فكما قلت أولها وهو حماية الجنين من التشوهات والعيوب الخلقية. فعدم أخذ الجرعة المناسبة من حمض الفوليك في أثناء الحمل يمكن أن يسبب مشاكل خطيرة للجنين، لأن الأنبوب العصبي نتيجة لذلك يمكن أن لا يتكون بشكل صحيح، وينتج عن ذلك ما يسمى بعيوب الأنبوب العصبي، ومنها عدم اكتمال نمو الحبل الشوكي أو الفقرات، وكذلك عدم اكتمال نمو أجزاء رئيسية في مخ الجنين. والطفل الذي يعاني من هذه الحالة ربما لا يعيش طويلا، لكن عند تناول الكمية الموصى بها من حمض الفوليك في أثناء الحمل فأنت تحمين جنينك من العيوب الخلقية للأنبوب العصبي بنسبة لا تقل عن 50%. كذلك تناول حمض الفوليك قبل وفي أثناء الحمل يحمي طفلك من عيب خلقي آخر يسمى الشفة المشقوقة ويحميه من انخفاض الوزن عند الولادة وفقر نموه داخل الرحم. كذلك تناول حمض الفوليك في أثناء الحمل وخصوصا في الثلث الثاني من الحمل يحميك
ويقلل من خطر الولادة المبكرة والإجهاض ومضاعفات الحمل الأخرى مثل مرض القلب والسكتة الدماغية وبعض أنواع السرطانات والزهايمر. أكيد حمض الفوليك لا يتواجد فقط في المكملات الغذائية أو في الحبوب، فهو متواجد في الغذاء، في غذائك. الحبوب الكاملة هي أيضا مصدر من مصادر حمض الفوليك. الخضروات ذات الأوراق الخضراء الداكنة مثل السبانخ فهي كذلك تحتوي على حمض الفوليك. البقوليات والمكسرات والبطاطس دون تقشيرها، الفواكه المتنوعة مثل البرتقال، فكلها تحتوي على حمض الفوليك. فلا غنى عن تناول حمض الفوليك خلال فترة الحمل وما قبلها. وكما قلت في هذا الفيديو تعرفت على أهمية حمض الفوليك للحامل. قومي بالتحدث مع طبيبك عند بداية التخطيط للحمل ليصف لك الجرعة المناسبة، وتستعدي بالفحوصات اللازمة التي تساعد جسمك على استقبال الجنين داخله. فكما قلت هناك من سألتني في القناة وقالت هل حمض الفوليك يسبب تشوهات للجنين؟ فهذه هي إجابتي لها. حمض الفوليك يحمي جنينك من تشوهات الجنين. فالعلاقة بين حمض الفوليك والحمل علاقة وطيدة، فالمواظبة على تناول حمض الفوليك قبل الحمل وخلاله ستقي الجنين من العيوب الخلقية التي يمكن أن يكون معرضا لها، وخصوصا المرتبطة بالجهاز العصبي. لذلك قمت بعمل هذا الفيديو لتنوير عقولكم ولتصحيح المغالطات الموجودة بشأن هذا الموضوع. فهذا كان موضوعي لليوم، أتمنى أن يكون قد أفادكم. وللإشارة فأنا أقوم يوميا بعمل لايف على القناة، لأنني حاليا لست متاحة للإجابة على جميع التساؤلات التي أجدها في القناة. فمثلا من قبل كنت أجيب على جميع التساؤلات في القناة لأن كان لدي بعض الوقت المتاح. حاليا فأنا مضغوطة بالوقت بين العمل وبعض الأمور التي أقوم بها إلى جانب العمل. إن شاء الله في شهر نوفمبر سأكون متاحة أكثر والإجابة على جميع الأسئلة أكثر، لكن حاليا أفضل القيام بعمل لايف في المساء والإجابة على التساؤل. أقوم بعمل لايف لمدة ساعة، فمجموعة من النساء يقومون بطرح السؤال وأجيب مباشرة. أعتقد بأن هذه الفكرة جيدة، لأنني أجيب مباشرة وبشكل مباشر وأجيب صوت، يعني تصل المعلومة بشكل أفضل. فإن كنتم مهتمون بالموضوع فأنا أقوم بعمل لايف على الساعة 9 أو 9:30 مساء بعد انتهاء عملي أكيد، وبعد انتهاء الأشغال التي أقوم بها. فأنا كذلك لدي حياة شخصية، وحياتي ليست فقط اليوتيوب، لدي عمل ولدي أسرة. لذلك فتجدونني أقوم مثلا باللايف في وقت متأخر بالنسبة للبلدان العربية. أعتذر، فهذا ما قدر الله. لكن إن شاء الله كما قلت لكم ابتداء من نوفمبر سأبدأ بالإجابة على جميع التساؤلات في القناة مباشرة. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.